السلام عليكم، مرحبا بكم حبوباتي غالياتي في وسطنا لينا. اليوم غادي نطلع عليكم ونشارك معكم les sandwichs تحفة في البناية. البنات تبعوا معايا الطريقة والوصفه حتى الاخير باش هكا نعطيكم اسرار نجاح الخبز تاعكم وهكا تكوني وجدتيه في الدار. نبداو كيما عودتكم، بسم الله ونصلي على المصطفى رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ان شاء الله تلقاكم هذه الفيديو بخير وعلى خير ومتهنين يا ربي. اول حاجة بديت بها استعملت السميد يكون رطب، استعملي نوعية تكون مليحة باش هكا الخبز تاعك يجيك شباب. استعملت حوالي كيلة ناقص اصبع كيما راك تشوفي بلا. زدت لها ملعقة كبيرة ممسوحة خميرة الخبز، ونزيد معاها ملعقة كبيرة ممسوحة تاع السكر. نحرك النواشف كيما راك تشوفي بال fouet. ايا من بعد زدت لها هنايا الماء يكون دافي حتى لي تحصلي على هذا الخليط شغل تحسيه خفيف بزاف. ايا زدت لها هنايا ربع كاس تاع الزيت باش هكا الخبز تاعك يجيك خفيف. ومن بعد حركته بال fouet. ايوا نبدا نلم بالفرينه وزدت له ملعقة صغيرة تاع الملح، ما تنساش الملح باش ما يجيكش الخبز تاعك صامت. ايوا هنايا كيما راك تشوفي هذه هي الخطوة، كيفاش يجيك الخبز تاعك خفيف. خبطي هذيك العجينة وفي الاخير زدت لها ملعقة تاع الزيت باش هكا تبقى العجينة تاعكم طرية. غطيت عليها وخليتها تخمر. ايا دروك غادي نوجد الحشو. قطعت البطاطا ملحتها ودرتها التقله، وجبت مقلة درت فيها شوية زيت، قطعت حبه تاع بصل تكون كبيرة شرائح غادي نكرملها. ايا زدت عليها صدر تاع دجاج كنت قطعتها des morceaux صغار، هي تبلتها بالملح وكركم وتوابل الدجاج. ايا من بعد كي يتقلى غاية ايا مرقته بنص كاس تاع الماء، غطيت عليه مرة مرة نحركه حتى اللي يطيب كامل وينشف من هذاك الماء. ايوا في جهة واحدة اخرى كانت خمرت لي هنايا العجينة ديغازيتها وجبت هنا ال moule تاعي. ايوا درت ورق الطهي. ايوا هنايا كنت رمت هذيك العجينة في السميد يكون رطب، سميد اللي خدمت به نرمدها فيه. ايوا من بعد نحل هادوك الخبيزات وفي التالي كامل نقسمهم بالموس. ايوا هنايا دخلتهم يطيبوا، وفي الاخير بعد ما طابوا لي هنايا ما خليتهمش يتفاو، كشغل مزروبه شوية في الوقت، على داك بديت ن préparer direct. نحيت لهم شوية هذاك اللب الزايد. ايوا هنايا عمرتهم ب la salade وزدت عليهم هنا هذاك ال poulet اللي كنت وجدته و les frites. ايوا الطبقة الاخيرة نزيد لها ال poulet. ايوا رشه تاع مايونيز. ايوا النتيجة قدامكم، شوفوا بسم الله ما شاء الله. واللي شهيتها واللي راهي تتوحم نقولها سمحي لي حبيبتي، شهيتك في الجنة ان شاء الله. ما تبخلوش عليا بال j'aime وال partage، abonnez فضلا وليس امرا غالياتي، هذه بلا ما نقولها لكم حبوباتي. ما تنساوناش بالدعم باش هكا تكبر قناتنا ولمتنا وعائلتنا عفوا، اكيد هذه باينة. في فيديو اخر وصفه اخرى حبوباتي، بسلامه.